سلام سلام فتواتن كبرانن أمن العالم تركون نشانالي بيتسا بزالهم هو سلامكم بزح ترفي بللي كبرات حواتي انكو عدما ناو شانالي بسلام مزاخم نيلو معانتي فيديوز خوان كعا كم تلمت علتها وشرفي بزالي معلاقا ويكعا وبحاولة إلوين بنا إثيوبيا نيجو بانكي كوموين بالعلمة أن زي شرفانا يقلي بانكتات إنمانين نزل حافيرنا كرينا اسكع فيديو فسامن خدكتاتلو بآخرتي عدم نشانالي حدش زخونكم سابسكرايب نبرا زخونكم كعا لايك شر نابوركم نخت برتاتعني بتحتنا يلاو لايك شر نتقور ليكعا كابلبي نامسكم كيا قبرات حواتي انباركس لما عنتي دقمتي 21 ويكعا اكتوبر 31 زرزر هاجرات كمن أمريكا دولار يورو سويس فرانك أستراليا دولار كندا دولار تشاينا يوان باوند ستيرلينج يونايتد عرب أميريت درهم تشاينا كويت سعودية عربية جوردان بحرين تركي جبسي إسرائيل شكل وزيت زبولينا كرئي سنة مكة تال برقامي حزون حوالا بتشازي خوانسي حوالا بتشازي خوانا وسي خوزلو بانكتات إثيوبيا نقد بانك حاويسو نايقلي بانكتات كلنا وسخ عين زركبا زلو مالتيو كبرات حواتي بمجمريا كرئ خلنا ناي أمريكا دولار يكون ناي أمريكا دولار 147 قرش النادوي 9 سنتيمن كشرف كارلو 100 دولار 14 شوعت 209 قرشن يمزهلو ازي مالت ناكلت قرش ناكلت سنتيمين بر 240 بلو انا بونس اللوئيو مس بونسو 260 قرشي بتي لبتي ياو دولار بتعمي يوسي خنيهو مالتي كرات عاتي قلت ولا يوز أي منقص جن بونس النابلس كمية تسعين قرشي أبزي حيواني هو مالتيو دولار بناي جلوبال بانكي 140 قرش ند بحمسان شدشن سنتيمن شرف كلو 100 دولار 14 شعة 250 شدشن قرشن يمزلو مالتيو دولار بتقلي محرقة ويكعاو بحوالا 171 قرشن ند بي 20 شعة سنتيمن شرف كلو 100 دولار 17 حد 229 قرشن يمزلو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو يورو يكون يورو بناي إثيوبيا نقد بانكي 272 قرش الندبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 220 يمزلو يورو خونه دولار ببانك بطعم وسخار إنا نيو تمار اندحرات تستوعلو حينكم 270 قلن 270 حدر نيرو لو ما عندي 270 كلتن حالف النيو مالتيو يورو بناي وقاقن بانكي 274 قرش الندبي 31 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 17 431 قرشن يمزألو يورو بزألي معداقا ويكعاو بحوالا 298 قرش ندبي 69 سنتيمن كشرف كلو 100 يورو 19 269 قرشن يمزألو مالتيو كذرات احواتي قصيلنا نريو ناي سويس فرانك يكون ناي سويس فرانك بناي إثيوبيا نقد بانكي 282 قرش ندبي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 18 286 قرش يمزألو ناي سويس فرانك بناي وقاقن بانكي 287 قرش ندبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 18 يمزألو ناي سويس فرانك بزألي معراقا ويكعاو بحوالا 213 قرش ندبي 9 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي سويس فرانك 21 قرشن يمزألو مالتيو قصيلنا نريو ناي كندا دولار ناي كندا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 104 قرش ندبي 14 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,414 قرش يمزألو كندا دولار بناي وقاقن بانكي 106 قرش ندبي 81 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,681 قرش يمزألو كندا دولار بزألي معداقا ويكعاو بحوالا 122 قرش ندبي 7 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كندا دولار 10,270 يمزألو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي أستراليا دولار يكون ناي أستراليا دولار بناي إثيوبيا نقد بانكي 95 قرش ندبي 76 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار
9,576 قرشن يمثلو ناي أستراليا دولار بناي وغاغن بانكي 97 قرشن نطبي 98 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 9,798 قرشن يمثلو ناي أستراليا دولار بتقلي معرقة ويكعا بحوالا 110 قرشن نطبي 76 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي أستراليا دولار 11,376 قرشن يمثلو مالتشو كبرات أحواتي قصيرنا نريو ناي تشاينا يوهان يخون ناي تشاينا يوهان بناي إثيوبيا نقد بانكي 24.45 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 45 قرشن يمثلو ناي تشاينا يوهان بناي وغاغن بانكي 24.96 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان كلتشحن 96 قرشن يمثلو تشاينا يوهان بتقلي معداغا ويكعاو بحوالا 24 قرشن نطبي 10 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي تشاينا يوهان 3,410 بصيحو نبلكم دق عبيتوي بمقصال نريو ناي انجليز باوند سترلينج ناي انجليز باوند سترلينج بناي إثيوبيا نقد بانكي 292 قرشن نطبي 46 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند 19,346 قرشن يمثلو مالتيو باوند بناي وغاغن بانكي 299 قرشن نطبي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 باوند سترلينج 19,986 قرشن يمثلو مالتيو كبرات حواتي اسكاب حزي كريو زنحنا ناي أوروبا هاجرات يمثل نيرو قصيلنا نريو خعاني ناي عرب هاجرات يكخون كم ناي عرب هاجر قدمنا نريو اتابع علمنا أو قدامي درجة تسارع تركب بخبار التشرف ناي كويت دينار يكخون قدمي نام ناي كويت دينار مسكرنا خعا لايك شر مقباركم أي ترسعو مالتيو كبرات حواتي حد ناي كويت دينار بتقلي معراقة ويكعا حد ناي كويت دينار بناي إثيوبيا نقد بانكي 437 قرشن نطبي سوسن حد سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,700 سوسن حد قرشن يمثلو ناي كويت دينار بناي أوروميا بانكي 484 قرشن نطبي 45 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 4,445 قرشن يمثلو ناي كويت دينار بتقلي معرقة ويكعا بحوالا 557 قرشن نطبي 86 سنتيمن كشرف كلو 100 ناي كويت دينار 55,786 قرشن يمثلو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي يونايتد عرب امريت ويكعا ناي دبي درهم ناي دبي درهم بناي إثيوبيا نقد بانكي 4 قرشن نطبي 26 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 4,067 قرشن يمثلو يونايتد عرب امريت درهم بناي آواش بانكي 34 قرشن نطبي 67 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 34,067 قرشن يمثلو مالتيو كبرات حواتي يونايتد عرب امريت درهم بتقلي معراقة ويكعا بحوالا 46 قرشن نطبي 55 سنتيمن كشرف كلو شحنا يونايتد عرب امريت درهم 4,055 قرشن يمثلو مالتيو كبرات حواتي قصيلنا نريو ناي سعودي عرب ريال ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 51 قرشن نطبي سنة يقرتا بطعم يقرتا كبرات حواتي ناي سعودي عرب ريال بناي إثيوبيا نقد بانكي 39 قرشن نطبي 45 سنتيمن كشرف كلو شحنا ناي سعودي عرب ريال 39,045 قرشن يمثلو مالتيو بحمسن حدن جميرة يانيرا ياو أو أخذ من ما يقرين مالتيو قندن قسكم تخانيكم ناي سعودي عرب ريال بناي أواش بانكي 4 قرشن نطبي 51 سنتيمن كشرف كلو شحنا ناي سعودي عرب ريال 4 51 قرشن يمثلو مالتيو كبرات حواتي ناي سعودي عرب ريال بتقلي معرقة ويكعا بحوالا 400 ناي سعودي عرب ريال بتقلي معرقة ويكعا بحوالا 54 قرشن نطبي 61 سنتيمن كشرف كلو شحنا ناي سعودي عرب ريال 54 سوسن 1 قرشن
ይመጸሉ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ንስኻትኩም ከ ብክንደይ ተሽርፍዎ ኣለኹም ብበዝሒ ብችርቻሮ ስለ ዝፈላለ ክንድዚ ብክንድዚ ኣብዚ ቦታ ሓዊልና ኢልኩም ንስንስኻትኩም ሓበሬታ ተወሃቡ ማለት እዩ። ክብራት ኣሕዋተይ ቀፂልና ንሪኦ ናይ ኦማን ሪያል ክኸውን ናይ ኦማን ሪያል ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 445 ቅርሽን ነጥቢ 10 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ ሜት ናይ ኦማን ሪያል 44,510 ይመጸሎ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ናይ ጆርዳን ዲናር ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 241 ቅርሽን ነጥቢ 46 ሳንቲምን ክሸርፍ ከሎ ሜት ናይ ጆርዳን ዲናር 24,146 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ። ቀፂልና ንሪኦ ናይ ባህሬን ዲናር ናይ ባህሬን ዲናር ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 454 ቅርሽን ነጥቢ 10 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሜት ናይ ባህሬን ዲናር 45,410 ይመጸሎ ማለት እዩ። ብምቕጻል ንሪኦ ናይ ጆርዳን ዲናር ናይ ጆርዳን ዲናር ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 241 ቅርሽን ነጥቢ 46 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሜት ናይ ጆርዳን ዲናር 24,146 ቅርሽን ይመጸሎ። ቀፂልና እንሪኦ ናይ እስራኤል ሽቅል ናይ እስራኤል ሽቅል ብፀሊም ዕዳጋ ወይ ከዓ ብሓዋላ 52 ቅርሽን ነጥቢ 60 ሳንቲምን ክሸረፍ ከሎ ሽሕ ናይ እስራኤል ሽቅል 52,060 ቅርሽን ይመጸሎ ማለት እዩ። ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዓረይ ናይ ሎማዓንቲ ዝነበረና ጻንሒት እዚ መስል ነይሩ። እስካዕ ቪዲዮ ፍጻመ ንስተኸታተልኩምኒ ካብ ልብና መስገንኩ እየ። ክብራት ኣሕዋተይ ላይክ ሸር ሰብስክራይብ ምግባር ደሞ ኣይትረስዑ። ደቂ ዓበይቲ ወይ ማዓረይ ሓሳብ ርእይቶኹም እውን ኣብ ኮሜንት ጽሓፍለይ ማለት እዩ። ንስኻትኩም ከ ብክንደይ ትሕብልዎ ኣለኹም ካብዚ ብላዕሊ ካብዚ ብታሕቲ እንታይ ሓድሽ ነገር እንሄ ምስ ሓዋሎ ንዝብል ያው ሓደ ኮሜንት የንብብ እያ 46,000 ሓዊለ ዝብላ ኣሕዋተይ እኔዋ እና ብጽቡቕ ሓዋላ ትሕውላ እንተለይኽን ያው ኣድራሻ ኣምጣልና እሞ ንሕና እውን ክንጥቀመሉ ማለት እዩ። ደቂ ዓበይቲ ወይ እና ብጣዕሚ ዝፈትወኩምን ዘኽብረኩምን ክብራት ኣሕዋተይ ሰሰናዩ ብዘለኹምዎ ሰላምኩም ብዛሕ ተረፍ ይበለለይ ደጊማ ባይ ባይ